والسلام على رسول الله مبعوث رحمة العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. معكم أخوكم عبد الناصر أحمد نعمل شروحات الخرسانة والطب. أتمنى أنكم تزورونا على اليوتيوب، لأنك أنت تكتب في محرك البحث في اليوتيوب أو في محرك البحث في جوجل تكتب أبو سلمى نعمل شروحات الخرسانة والتربة، وإن شاء الله هتنزل لك كل حاجة إحنا عملناها. وأرجو من حضراتكم بالتعليق، ونتمنى من ربنا سبحانه وتعالى إن إحنا بنعمل دوت إن شاء الله ينال رضاكم، وأشكركم لمتابعتنا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله هنتكلم على اختبار يعتبر تكمله لاختبار احنا عملناه قبل كده. احنا عملنا قبل كده اختبار اللي هو جبنا فيه حد السيوله وجبنا حد الليونه. احنا النهارده هنكمل الاختبار اللي هو الخاص باختبار حد السيوله، واحنا قلنا حد السيوله دي بتيجي بثلاث اختبارات. يا اما بالطريقه العاديه بطريقه الجازا جراند العاديه، او بطريقه الجازا جراند اللي هي المحاوله الواحده، والطريقه الثالثه هي طريقه مخروط الاختراق. احنا عملنا قبل كده اللي هو بالجازا جراند العادي. النهارده ان شاء الله هنتكلم في الاختبار الخاص بان احنا نجيب حد السيوله بطريقه المحاوله الواحده. ده يعتبر نفس الكلام الخاص بالمواصفه الامريكيه LSTM اللي هي دي 4318 4318 LSTM. هي بتتكلم في الموضوع دوت بالتفصيل اكتر، عشان ده بيهمنا في ان احنا نجيب الكلاسيفيكيشن. عشان اجيب العينه واشتغل بيها، طبعا مش هنعمل اختبار عملي لان دوت يعتبر شبيه اللي احنا عملناه الاول، بس احنا هنقول الطريقه بتاعت الاختبار الخاصه دي اللي هي طريقه المحاولة الواحده. برضه اقول فكره عنها ان احنا هنجيب العينه عادي من الموقع زي ما هي جت، وهبتدي افصلها على منفذ بوينت 425 واجففها تجفيف هوائي طبعا. ولو كانت العينه فيها حاجه قويه اشتغلها بطبيعتها زي ما هي جايه. الاختبار دوت لو انا فصلته على منفذ بوينت 425 اللي احنا بنقول عليه رقم 40، وده ما فيش منفذ غيره في الدنيا بيشتغل الاختبار ده عشان تبقى عارفين. يعني مفيش حد يستسهل ويقول لك بوينت 425 دوت قريب من بوينت 5 يشتغل بيه، لا ما ينفعش. لازم يشتغل بمنفذ اللي هو بوينت 425 او رقم 40. إذا هو لقى إن العيان هو بيفصل على المنفذ دوت نسبة المحجوز قليلة وكلام من ده، يستبعدهم عادي ويعدي العينة ويعرف النسبة اللي عدت المنفذ 425 ويسجلها عنده ويحتفظ بيها طبعا، وعشان دي هتنفعه في البيانات بعد كده. هياخد من العينة اللي عدت دي كلها هياخد منها 50 جرام ويخلطها بنفس الطريقة اللي احنا خلطناها قبل كده. هيجيب العينة ويحطها في طبق بورسلين أو أي طبق صيني كويس، ويقلب العينة كويس ويديها كمية مية بحيث ما يكترش المية. طبعا بحكم خبرته يحاول ان كميه الميه اللي حطها ديت يعني تعادل معاه في عدد ضربات 25. لكن الطريقه ديت اللي احنا بنعملها ديت بيقول عدد المحاولات ما يكونش اكتر من 35 ومش اقل من 15. يعني هو لو عمل ضربات وجابت اي رقم ما بين 15 ل 35 كويسه جدا، ما فيش ادنى مشكله. الاختبار دوت ليه طلب محاوله واحده. بيبقى فيه استعجال في الشغل، بيكون مستعجلين ان هم يعملوا الاختبار دوت. هو اي نعم مش هيدي نفس الدقه بتاعه الطريقه الكامله اللي هي بتاعه اختبار الجازا جراند، لكن هي بتدي نتائج مقبوله، وطبعا يعني لو جبنا في الكفاءات بتاعه الثلاث طرق هنلاقي اعلى كفاءه او اعلى حاجه هتدي نتيجه دقيقه جدا لو اتعمل بطريقه صح، هو طريقه الجازا جراند العاديه. بعد كده طريقه اللي هو مخروط الاختراق، بعد كده الطريقه اللي احنا بنتكلم فيها دي اللي هي حد السيوله بالطريقه بالنقطه الواحده او بالمحاوله الواحده. هيخلط العينه طبعا بوقت ما يقلش عن 10 دقائق ويقعد يقلب فيها كويس جدا ويديها كميه ميه طبعا مش بزياده زي ما احنا قلنا، ويحتفظ بيها لمده 24 ساعه، يحطها في علبه مقفوله ويسيبها 24 ساعه. لكن هو لو لقى بحكم خبرته ان كميه الطين اللي فيها مش كتيره ممكن يشتغلها على طول، يعني ينجز ويشتغل ويعمل المحاوله بتاعته. لما يعمل المحاوله بتاعته هتديله رقم عدد ضربات. طب ايه اللي اكد له؟ لا يعيدها مره كمان، يعني يجيب نفس العينه هي ويحطها في الجهاز ويديها محاولات تاني ويشوف هل بيديها نفس الرقم ولا لا. طب اديته رقم مختلف يعمل محاوله ثالثه. يعني مثلا نفترض هو عمل محاولات واديته مثلا وليكن مثلا 32 او 33، يعملها تاني جابته 15، ده فرق كبير، يعمل واحده كمان معايا حضرتك ويبتدي يزود لها كميه الميه زي ما هو شايف او عايز. افرض مثلا اديته وليكن 15، نعم 15 قليله، لا يديها كمان كام نقطه ميه ويقلبها كويس تاني وقت ما يقلش عن 10 دقايق. وفي بعض الطب على فكره بتحتاج ممكن يقعد يقلب فيها لمده 40 دقيقه، هي بتحتاج كده بحكم خبرته هو، وانت هتكتسب الخبره وتشوف هي عايزه كام، عايزه قد ايه تقليب، ويتحكم طبعا ويقلب في الاسباتيولا كويس، وبعد كده يعبيها في الجهاز ويبتدي يعمل المحاوله بتاعته ويسجل الرقم.
هيحسبها ازاي؟ طب الحاجات دي كلها يحسب ازاي النتيجه؟ هو هنا قال لما هياخد العينه بعد ما عمل الضربات وهياخد العينه، الجهاز زي ما احنا قلنا اهو، الجهاز اهوت هيبتدي بقى ياخد العينه. طبعا زي ما احنا قلنا هياخدها بالوضع كده، مش هياخدها كده، هياخدها من النهايه كده، هيشقها بالسكينه اللي هو سوى بيها وياخد منها عينه من النص ويحطها في علبه ويسجل بياناتها ويقفلها كويس، وبعد كده يحطها في الفرن الجاف في 24 ساعه. طبعا هيطلع المنشأ كونتنت بتاعها. المنشأ كونتنت طبعا كل الناس الفنيين ما شاء الله عارفين طريقه حسابات المنشأ كونتنت، لكن في ناس سالوني بيسالوا المنشأ كونتنت ان هنحسبه ازاي. انا هقول هنحسبه ازاي بالمره في المحاوله اللي عملها زميلنا ديت، هنحسبها مع بعض. احنا هنشوف المواصفه اللي دلوقتي مع بعض اللي هي اللي بتتكلم في الموضوع اللي هي الاس ام 4318، هعرضها على الشاشه دلوقتي وهنجيب فيها النسب والشرح بتاع الاختبار بيتم ازاي، وبعد كده هنشوف احنا هنحسب ازاي النتيجه بتاعه حد السيوله. زي ما اتعودنا احنا بنجيب المواصفه اللي احنا بنتكلم من خلالها، واحنا قلنا المواصفه اللي هي الامريكيه الاي اس تي ام دي 4318 اهي، العنوان واضح هو عليه علامه، واحنا عملنا اختبار قبل كده برضو بيتكلم في نفس الموضوع. احنا قلنا اللي هو الاختبار الكامل بجهاز الجازا جراند، لكن اللي احنا بنتكلم فيه دوت اللي هو حد السيوله باستخدام جهاز جازا جراند باستعمال المحاوله الواحده بس. انا هجيب الصفحه اللي هي بتتكلم على المحاوله الواحده بس اهي، جبتها هنلاقيها في الصفحه تقريبا التاسعه من المواصفه اللي بنتكلم عليها اللي هي 4318 اهي، بتتكلم بالتفصيل وعليها علامه اهي تقول عدد ضربات تكون ما بين 20 ل 30. اي نعم انا قلت في المقدمه واحنا بنتكلم عليها قلنا من 15 ل 35 مفيش اي مشكله، لان احنا عندنا المعامل اللي بيقابل او بيطابق عدد الضربات، فمفيش اي مشكله. بس احنا قلنا المحاوله هيعملها مرتين مش مره واحده، يعني لو عمل محاوله جاب معاه مثلا 20 ضربه لا يعمل محاوله تاني من نفس عينه الطينه اللي هو شغال بيها عشان ياكد النتيجه. في نفس الصفحه اهي علامه اهي المعامل او الفاكتور بتاع عدد الضربات اهي برضو، وانا برضو ان شاء الله احنا هنعرض او عرضنا في الفيديو اللي هو الجدول اللي فيه عدد المحاولات دي، وانا برضو هعرضه تاني برضو عشان نتاكد لو اي حد عايز يشتغل بيه. وهنا الطريقه بالتفصيل تتعمل ازاي والحساب بتاعتها تحت اللي هي الجزء اللي على الشمال ده. طبعا الكتاب مش هيبان معاك في الفيديو كويس في اليوتيوب، فبرضو بعيد تاني اعمل الجوده بتاعت الفيديو عليها، او انك انت حمل الفيديو عندك وشوفه ان شاء الله هتلاقي الصوره كويسه جدا. هتلاقي برضو هنا الطريقه بتاعت الحسابات اللي احنا هنوضحها ان شاء الله في اخر الفيديو، الحسابات هتيجي ازاي. دي كانت فكره على طريقه الاختبار، وبنأكد اللي احنا قلناه في الحلقه بتاعتنا ان احنا بنتكلم من خلال المواصفه عشان نأكد بس معلوماتنا اللي احنا بنتكلم من خلالها، وورق طبعا ده ما فيهوش اي خلاف، ويا ريت المواصفه دي تقروها، وانا ان شاء الله هحاول ارفع المواصفه ديت ان شاء الله على اي موقع وهديكم الرابط بتاعها ان شاء الله. احنا عملنا عينه بعد ما شفنا طبعا المواصفه وعرفنا نتكلم فيه وكلام ده، احنا هنشوف حساباتها ازاي. طبعا هنرجع للمواصفه الامريكيه اللي هي الاي اس تي ام 4000 اللي هي 4318 دي، يعني اللي هي دي. طبعا هناخد بالنا من الدي والسي. هو الراجل عمل عدد محاولات. طب عدد الضربات اللي عشان اللي عملت قفله الشق اللي هو 13 مللي ديت، نقول كده عدد الضربات جابت مع الراجل زميلنا جابت 30 ضربه. 30 ضربه بالمنداله اللي هي قلنا عليها اللي هي بتلف بمعدل لفتين في الثانيه. ممكن تجيب ارقام بره باين كله. ده عدد ضربات. بعد ما حسب المنشأ كونتنت او محتوى الرطوبه بعد 24 ساعه محتوى الرطوبه، الراجل جابت معاه 39 ونص. طب احنا عايزين نجيب حد السيوله. طب حد السيوله بيساوي ايه هنا؟ ناخد بالنا حد السيوله اهو، حد السيوله بيساوي محتوى الرطوبه اهي، محتوى الرطوبه في معامل ثابت من الجدول،
من الجدول. في معانا جدول دلوقتي انا هعرضه دلوقتي، ممكن يكون معروض على الشاشه دلوقتي، بيديني مثلا لو هو عمل 15 ضربه المعامل بتاعها كام؟ يعني دي عدد ضربات اهي، وهنا المعامل بتاعها هيعمل كام؟ و16 وهكذا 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 لغايه 35 ضربه المعامل بتاعها هيعمل كام؟ الراجل زميلنا زي ما احنا قلنا هو عمل هنا 30 ضربه. 30 ضربه انا شفت المعامل بتاعها جبته من الجدول كان عامل 1.0222. ده المعامل اللي انا هشتغل بيه. يبقى انا هقول حد السيوله بيساوي 39.5 في المعامل بتاعها اللي هو 1.0222. لو احنا حسبناها هنلاقيها بتساوي كام؟ هتعمل 40 و4 اللي هو ده حد السيوله، معناه هو ده الحد اللي بتنتقل منه التربه من الحاله اللادنه للحاله السائله، او زي ما بيقولوا من الحاله شبه الصلبه مش صلبه، شبه الصلبه للحاله السائله. يعني جبت عين التربه واديتها كميه ميه 40 و4% من وزنها ميه وقلبتها كويس هتوصل كده لحاله السيوله. السؤال كان جالنا قبل كده في حلقه من الحلقات، بيقول واحد يعني من الناس يعني برضه بيقول الموشن كونتنت عايزين نشوف نحسبه ازاي. اهي محتوى حسابات محتوى الرطوبه. اهي اول حاجه هكتبها وزن العينه رطبه زائد العلبه، لان الراجل لما بيجي يعمل موشن كونتنت بيجيب عينه رطبه ويحطها في جفنه، والجفنه طبعا معروف وزنها. الحاجه الثانيه وزن العينه جافه زائد العلبه. الحاجه اللي بعد كده وزن الماء، وزن الميه. بعد كده هيقول وزن العلبه فارغه. تمام؟ بعد كده وزن العينه جافه بدون العلبه، يعني وزن العينه جافه نت، يعني من وزن العينه جافه من غير العلبه. كده دي البيانات كلها، وانا في الاخر هوصل لايه؟ لمحتوى الرطوبه. انا هطبق المعادله دي او الكلام اللي احنا قلناه دوت من خلال العينه اللي احنا اشتغلناها مع زمايلنا اللي هي جابت 39.5. هو لما وزن العلبه والعينه رطبه كانت عامله 42 جرام و86%. وزن العلبه فاضيه كان عامل 32 جرام و55%. ديت البيانات اللي هي جت مع الراجل. بعد كده بعد 24 ساعه مع العينه جت راح وزنها طبعا وزن العلبه وهي جواها العينه كانت عامله 39.94%. نكمل الحسابات احنا بقى. طيب هجيب وزن الميه ازاي؟ هطرح وزن العينه رطبه ناقص بالعلبه ناقص وزن العينه جافه بالعلبه. احنا طرحناها من بعض عملت لي 2 جرام .92 جرام. وزن العينه جافه من غير العلبه هجيبها ازاي؟ طبعا هطرح وزن العينه جافه بالطبق ناقص وزن الجفنه فارغه هيديني 7 جرام .93 جرام. طب محتوى الرطوبه هيجي ازاي؟ هي اهو هكتب مره وزن الماء على وزن العينه جافه. اهي لو احنا كتبناهم ارقام وزن الميه اللي هو 2 جرام 92 على وزن العينه جافه اللي هي 7.39، وزن العينه جافه من غير طبق هنلاقيها بتساوي لي 39.5%. هو ده حد محتوى الرطوبه اللي انا بعد كده اخدته ودخلته في المعادله اللي احنا قلنا عليها ان هضربها في الفاكتور او في المعامل المقابل لعدد ضربات، ولان هو 1.0222 ضربته فيها اداني 40 و4. لو احنا الرقم دوت لو نفتكره بالرقم اللي جبناه قبل كده حد السيوله كان عامل 47 فقريب منه مش بعيد، لكن ده مش بنفس دقه الاختبار اللي بعمله بجهاز الجازا جراند كامل. اي نعم ده بعمله بجهاز الجازا جراند لكن بعمله بمحاوله واحده بس. شفنا احنا المواصفه ودي طريقه الحساب بتاعتها، ولو كان في اي تعليق يا ريت تردوا علينا واحنا تحت امركم. بكده اقدر اقول ان انا خلصت واتمنى ان انا اكون وفقت واشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واشكركم لحسن متابعتكم، وكان معكم اخوكم عبد الناصر احمد بربري لعمل شروحات الخرسانه والتربه.
وأتمنى أن أكون وفقت، وأرجو منكم التعليق. ما تنسوش متابعتنا على اليوتيوب وعلى صفحتنا في الفيسبوك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.